أهلا وسهلا فيكم جميع متابعينا. أنا صديقكم اسمه قناة AKY. اليوم هو خريج البروجكت عليه أو بصيغات معينة. السابق اللي كنا بنشتغل عليه أكيد أنا شرحت لكم هون بالدرس الأول، وهن مجموعة من الإفكتات والأمور الثانية، يعني فيكم تطلعوا عليها بنفسكم، غنية عن الشرح يعني بصراحة، هي التجربة. إذا نحن ردنا بالبداية نحفظ مشروعنا بهذا الشكل، أمر سهل جدا. نعمل فايل، من بعد السيف بروجكت اس، اوكي، نحفظها مثلا على سطح المكتب او في اي مكان نحن نرغب فيه بالشكل اللي بدنا اياه. اوكي، واحد مثلا. اوكي، حاليا البروجكت فضل معنا. نسكر البرنامج. نرجع نفتح البروجكت. مثل ما انتم شايفين عندنا هون التراكات، وعملنا كلياته وانحفظ بالشكل اللي نحن حفظناه. طيب أنا بدي أخرج هذا الصوت لحتى أنقله كبث مباشر أو يلزمني كتعديل على الصوت أو بشكل معين. بعمل فايل، من ثم الإكسبرت أوديو أو كنترول شيفت إي، نختار المكان اللي بدنا نخرج له التراك. طبعا أنا أفضل إنه نشتغل على ويف وبعدين نحوله لأي صيغة نحن بنحبها، أفضل بيكون. طبعا هون بيحدد لك نوع الصيغة اللي أنت بتحبها. طبعا في كتير صيغ بنقدر نشتغل عليها، ولكن يفضل الويف مايكروسوفت 16 بايت. نعمل له سيف. طبعا مجموعة من المعلومات، أنا أقول لك حط اسم اللي عمل التراك، الشغلات عادية جدا. اوكي، ننتظر شوي. نحن صار عنا التراك جاهز. طيب بنشغل التراك ونشوف مع بعض. بالشكل الأوديسيتي تخرج معنا الملف الصوتي. كمان معلومات عادية جدا بدي أعطيكم إياها لحتى تضل ببالكم. أنا حكيت سابقا عن موضوع التسريع وتخفيض قلة تسريع الصوت. طبعا شي سهل جدا، هو ما بده هذا الشرح وما بده يرجع واحد يعيد عليه، ولكن سهل جدا. نحن من هون بنقدر نختار تسريع التراك أو خفض سرعته. وعندنا كتير أدوات فينا نستعملها، إفكتات مثلا مثل الأنفل، نزوده. أوكي، ما بنقدر. أوكي هيك. طيب نجرب هلا. هو رفع مستوى، نعملها سولو. إفكتات تانية مثلا change speed اللي هي هون. طيب إفكتات، هدول الإفكتات ما بتبين إلا على التعديلات الصوتية، وفي حال تسجيلنا للصوت ومحاولتنا لزيادة حجمه أو تنقيص حجمه أو تغيير الصوت من خلال هاي القائمة. في عنا مجموعة من الإفكتات أو التأثيرات الموجودة نقدر نستخدمها بهاي الطريقة. نحن بنكون وصلنا لنهاية الدرس ونهاية حلقات الشرح حول برنامج Audacity. طبعا دائما Audacity بنخلي بالنا ان احنا اذا بدنا نغير صيغة البرنامج او صيغة التراك الموسيقي، هو امر سهل جدا، ما بده هداك التعب او ما بده هداك الامر الصعب. عبارة عن انه نحن نفوت على الفورمات فيكتوري اللي سبق وشرحنا عنه، ومنحول الصيغة لأي صيغة نحن بنريدها. برنامج الفورمات فيكتوري برنامج سهل جدا جدا وغني عن الشرح وعن التفصيل. هيك اليوم نكون وصلنا لنهاية حلقتنا. بشكر متابعتكم أصدقائي، ونتمنى نشوف بعض بفيديوهات ثانية. شكرا لمتابعتكم.